السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم نسوي بحث، بس مع الأسف ونعتذر من عندكم لأن الفيديوهات الثنين انحذفن عن طريق الغلط. جبنا نص كيلو تمن عنبر، غسلناه ونظفناه، وجبنا ماي خليناه على الطباخ لمن فار، وخلينا وي ملح يتقالب قلبتين، وبعدين خلينا التمن العنبر، بعدين خلينا من شوية ضخن خلينا الحليب، وخلينا وياه قيمر، وخلينا وياه حبة حلوة زائد الهيل حتى يعطي طعم ونكهة كلش طيبة. من ضخن وتهدر براحته وصار قوامه بهالشكل هذا، خلينا وياه الدهن الحر. هذا البحث مثل طريقة أهلنا أهل الجنوب. هذا الدهن الحر مثل ما تشوفون، اكو بيها ناس تخلي الشكر وياه، اللون مالته يصير كلون فاهي، مو بياض ناصع. هسه هذا بياض ناصع ما يصير. بعدين اللي يريد يخلي الشكر مثل هسه كملناه وريد نخلي له شكر، نخلي شكر عادي ويا الدهن الحر، واللي ما يريد شكر وبيه سكر هم عادي ياكله هيجي. هو هذا الأصل عن طريقة البحث أهل الجنوب. وأتمنى ينال إعجابكم، ونتمنى من عندكم اللايك اللي يرفع من مستوى قناتنا حتى نقدم لكم كل ما هو جديد. وألف عافية. وهذا شكلها النهائي.